عليكم ورحمة الله وبركاته. ومسكم طيبين، معكم الديب. رجعنا لكم جديد. لا تنسوا تحطوا لايك وتشتركوا إذا ما كنتم مشتركين، وصلوا على المقطع أكثر عدد اللايكات. ما راح تطول عليكم. إحنا نبدأ الحلقة اللي راحت. نقلنا بيتنا، كان بيتنا نقلناه ورتبناه من جديد. كذا بساين الآن سوف أكتب في الكتابة. أكتب مصطفى. تمام. راح أكتب اسم البيت مصطفى أو لا. يلا اسم البيت مصطفى. خلاص البيت مصطفى. مصطفى بالإنجليزي. لازم يكون ما صارت. خلاص اوكي. في لوحة ثانية برضه. ما راح يظهر لكم الكتابة. اكتب المصطفى انه هذه افضل من الثانية. بالكتابة تعرفون دي نظام البيت. أي واحد من نظام البيت عشان ينزل حقه الفيديو لازم ينزلها ونحطها مسكرة. يفتح البيت جت لي فكرة أحد المتابعين. جت لي فكرة أنا عجبتني عشان نخوف الناس. أنا أقول ده قوي انتبه. وراح ألونها. كيف راح تلونها؟ فقط زي عادي يجي تحت هذا
هذا اصبر اصبر يمكن حنشوفه. وات لا نسبة كان أفضل يعني أول مرة أعرف عنها. المهم راح نسبق هذا المكان. إيش ده الغباء غباء. ما كنت تسبقه. يسبقنا المكان. ليش صبرتين لا يتلون ليش؟ وأتمنى وصلتوا نهاية المقطع. لايك يلا